السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم وصفه سريعه وسهله بزاف وخفيفه وكتجي لذيذه بزاف ديال المكرونيه بالدجاج والفطر على الفريدو. فراها هاد الوصفه راها سريعه بزاف في التحضير وكتجي لذيذه وكتصلح كعشاء خفيفه ولا بعد المرات غدا مزروب وكيجي لذيذ بزاف. فنتمنى يعجبكم الفيديو ونخليكم على الوصفه. فبسم الله نبداو باول حاجه. كنديروا زبده فوق نار متوسطه في مقلاة، كنديروها معلقه تقريبا معلقه كبيره ديال الزبده. كنديروا عليها شرائح ديال فيلي ديال الدجاج. هنايا صدر ديال الدجاج مقطع شرائح، كنزيد ليه مليحه وبزيره وسودانيه وزعتر يابس وازير يابس، اولا الا عندك لي زيرب دو بروفانس زيدي لي زيرب دو بروفانس. كنحركها مزيان وكنغطيها وكنخليها طيب مزيان فوق نار متوسطه. فمجرد ما كطيب بحال هكا فكنعري عليها وكنخليها كتشحر مزيان وكتحمر. داك الدجاج ديالنا خاصو يتحمر مزيان في ديك الزبيده عاد باش تنحيدوه من فوق النار، نحيدوه من المقلاة. وفي نفس المقلاة كنزيدو بصله صغيره مقطعه رقيقه بزاف، كنزيدو عليها زبيده وزويته بلديه وكنخليوها كتشحر مزيان حتى كتدبل. كنزيدو عليها الفطر اولا الشامبينيون مقطع شرائح. انا هنا استعملت فطر يعني خضر، ممكن تستعملي حتى ديال العلب على حسب. كنزيد عليه مليحه وبزيره وتنمرقو بالماء اللي كنسلق فيه المكرونيه ديالي به. كنمرق البصله والفطر ديالي، علاش؟ لانه هذيك الماء فيه تلقات فيه النشا هذيك المكرونيات كيف كيعقد ليا المرقه ديالي كتجيني عاقده. فتنمرقو كنغطيه وتنخليه يطيب مزيان حتى كيولي بحال هكا كيدبل وكيطيب. كنزيد عليه الكريم فريش اولا كريمه الطبخ، وكنزيد نحط المكرونيه ديالي عليه مباشره وكنخلط كلشي كنخلطوه على نار. دابا كنقص العافيه كنديرها ضعيفه شي شويه وكنخلط وتنزيد عليه تنحك عليه الفرomاج بارميزون ونخلطو مزيان. غير واحد شويه ما كنكترش لي صافي في هذه المرحله راه كلشي طايب. كنبغي غير شي شويه تشحر ما يبقاش ليا جالي وصافي. وكنطفي عليه تنجيب ديك الدجاج ديالي وشويه معدنوس مقطع متقطق يعني رقيق، تنزيدو كنخلط كلشي وتنغطيه وكنطفي عليه. علاش تنطفي عليه ونغطيه؟ كنخليه غير واحد 2 دقائق مغطيه وطافي باش ديك لاباط ديالي ولا هنا استعملت لانغويني كيشرب ليا ديك لاصوص بلونش كتشرب وصافي. وكنحطو هكا سخيخن راه كيجي لذيذ بزاف وساهل كيف ما لاحظتي وسهل بزاف في التحضير. كنحطو وكنحك عليه شويه ديال الفرomاج بارميزون اولا اي فرomاج بغيتي وتنقدمو. كيجي خفيف ولذيذ ومن اسهل ما يكون. يجي مثالي بالخصوص في العشاء الا بغيتي شي عشاء خفيف هكا ومزروب. فنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم ويكون افادكم، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.